مساء الخير، مساء الربح. ايوا كي جاكم الكوكيز ديالنا؟ كوكيز ديال بيضة وحده، كوكيز اللي غادي يهني وليداتكم من السقاطه ديال الزنقة. ما تمشيو فين، خليكم معايا غنقول لكم المقادير. عندي المقادير كلها غتلقاوها في صندوق الوصف. كاينين جوج بيضات، كاين كاس الا ربع الزيت، كاس السنيده الا شوية، عندي sachet ونص ديال الكاكاو، sachet د الخميره، عندي شوية ديال الكركاع، عندنا pipette chocolat، pipette chocolat، وهذا مكان. والمقادير غتلقاوهم في صندوق الوصف. غالبا غتكون غير بيضة وحده، mais غتلقاو كلشي في صندوق الوصف. كوكيز زوين، غنديرو la vanille باش كيجي من السم ورائع. السنيده كنسيبوها حتى هو غير بيدك، ما كاين لا جبد batteur، ما كاين لا غسل المواعن لا والو، كلشي كيتجمع. كتبقاي تخدمي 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 تخدمي، ومن بعد كتزيدو الزويته. ساهل وخفيف ودغيا كيوجد. وفي الماكلة الا كانوا الدراري غير خبيو حتى يمشيو للمدرسة، وعاد باش نوضي صوبي، راه ما غتلقاي حتى وحده. واحد التقرميشه فيه، فين يبان ديال المحلات، وفين يبان هالسميات وهالغلاوات وهذا. اما الا كان عندكم كاكاو زعما المر الزوين، يا سلام، مع شي طويصه د القهوة، يا سلام يا سلام. من بعد ما حركنا الزيت والسكر والبيض، دابا كنزيد كاكاو، انا درت خنشه ونص. الا عندكم الكاكاو المر الزوين سلاليه، ديروا حساب واحد جوج معلقات، صدقوني راه كيجي زوين. درنا حنا واحد معلقه كبيرة ديال الكراميل. الا عندكم ال chocolat à tartiner، ديروا واحد جوج معالق ديال ال chocolat à tartiner، راه كيجي زوين وكيجي معلك به. انا كاين الشوكولاط ولا كندير الكراميل، بغيتو يكون croustillant زعما بالزايد، كتسمعي ديك التقرميشه ديالو كلها، ماشي كتاكل غتقرمش غير من الفوق من الداخل معلك، لا بغيتو كله مقرمش. كنخلط البيض والسكر والزيت والكاكاو والمعلقه تاع كراميل، كنحرك كلشي، وكنزيد الكركاع، كنزيد pipette chocolat، طحين، وها فيلم ديالنا، ها حلوتنا وجدات. خاصها تدخل راه في الطياب ديالها، كتبغي ديريها شوية طالعه للفوق والعافية لتحت والفوق. une fois كتشق كتهبطيها لتحت كاملاش 3 4 دقائق كتخرجيها. الا تشربات بزاف راه غتجيكم قاصحة ما تقدروش تاكلوها. donc الخميره، كيس تاع الخميره 8 غرام، والطحين. غتلقاو كلشي المقادير كما وعدناكم كتلقاوها في صندوق الوصف، باش حيت اصلا الفيديو صغير بغيت نحببكم فيها وتنوضوا تصوبوها دابا. كتخلطي كلشي، كتبان لك التعليكه ديالنا كتبقى كتبري، بعدا la pâte كتبقى تبري. كديري واحد شوية ديال الزويته في يديك وكتاخدي، حنا درنا فيها 18 غرام، جات معاوطه، جات زوينة 18 غرام. وكتحاولي شوية شوية تهبطيها في يديك، ماشي كاع بزاف، غير شوية تهبطيها في يديك. الدقيق ديما كتدفعوا له دفعات باش ما تعرفوش الظروف شنو دير، ربما الطحين يكون يشرب ولا شي حاجة، باش ما تخسرش لكم المقادير ديالكم. من بعد ما هانتوما ها الشكل ديالها كيفاش كتجي، شوفوا la brillance اللي كاينه، هي كتبري بلا زيت اللي كتكون في يديك، كديري لابد زويته في يديك، les pépites chocolat كيجيو باينين. هذا هو الشكل ديالها، وغتشوفوها من بعد ما طابت. هانتوما خدينا الطاوه فيها ال papier sulfurisé، كناخذ 18 غرام، كندورها، كنهبط على يدي بشوي شوي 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 على ال paume ديال يديا، وكنحطها. ها هي 18، قسمنا تتقدم مع 18، دهنا يديها هانتوما، وكدورها حتى كتكورها، ومن بعد كتبرك عليها شوي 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 شوي. هانتوما غتشوفوا شوية، ها هو شوية، وكتحطها باش حتى هي كتبريباريها باش تهبط وتشقق. كملنا المقادير ديالنا كلها، يعني الطاوه تقريبا جات تبارك الله وغطير quand même، زعما جاي عندك شي حد حتى ما علمك حتى la dernière minute كتولي تصوبيها وطويصات تاع القهوة. وها حنايا داكشي اللي جا عليها هو قديتو ليه، هو غيقضي وانا قديتو ليه بهاد زوينة بزاف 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 بزاف، بنينه، سهلة في التصاويب، اي واحد ينوض يصوبها. جربوني صوبوها لوليداتكم، ما غديروها في شي قرعه الزاج وغطيوها، راه كتبقى la texture ديالها كتبقى هي هذيك، يعني ما كترطبش، ما كيدخلهاش الهواء. هي ما خص اي بسكوي، اي سميتو، اي كوكيز ما خصوش يبقى عاطي راسو للهواء، كيخصو زعما soi-disant تتحكموا لي الاغلاق ديالو. ها نتوما ها هي دور دور، وها حنا كنصوبوا في الطاوات ديالنا، وها هما الشكل ديالها جا رائع. شوفوا التشقيقه ديالها، الصورة الاولى خديتها لكم من الفران، وها نتوما شوفوا الشكل ديالها ولا اروع، زوينة بنينه. حقيقة ما درتش فيها شوية ديال الكوزه وشوية القرفه، mais كيجي le goût ديالها كيجي زوين غير هكا. وبسلامتكم جات غزاله. انا غنقول لكم هاد المقادير شحال خرجوا لنا من غريبة، من كوكيزه. ها نتوما شوفوا كي مهويه، كي مجعبه من الداخل. شو une fois بردات رجعات كلها croquante وخرجت لينا 29 حبه، تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما رائعة رائعة رائعة. ما تنساوناش les likes، الناس اللي ما اشتركوش يشتركوا معنا. في رعاية الله، مع السلامة.